عليكم مشاهدين قناه ساره ديليس اوفيسيال، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جيت لكم بواحد الفيديو مغاير على الفيديوهات ديال الطبخ اللي كنقدم لكم دائما. حاولت نشارك معكم الاواني والحوايج اللي كنقدر نستعمل في المطبخ ديالي، يعني الحوايج اللي اشتريت جداد مؤخرا. كما كتشوفوا خديت هاد التليفون حتى لي فلون مثلا هكا دايرين وغارقين شويه، يعني التليفون اللي كيك ديالكم كيجيو زوينين بزاف. خديت هكا 6. كذلك خديت هاد الطبيصلات هادو كما كتشوفوا على هاد الشكل هذا، هكا شليضات الزعلوك، يعني دوك الشليضات اللي كنديرو الجنات. خديت بحال هكا، خديت 4 تقريبا. ما قلت لكمش الثمن ديال هاد ديال 3 دراهم الوحده، وبالنسبه لهادو كذلك هاد الطبيصلات 3 دراهم، يعني ما غاليينش بزاف. كذلك خديت هاد الطواجنات اللي كيجيو هكا ترونسبارون، اللي يعني دارجين في الموضه، كيجيو زوينين على هاد الشكل هذا. خديت 3. وهذا كذلك دايرين 10 دراهم. هادو خديتهم من كارفور، غتلقاوهم الا مازالين دايرين 10 دراهم، وكاين اللي كيبيعوهم لقيتهم في محلات ب 13 درهم. خديت كذلك هاد الشبيكات اللي كنحتاجوهم بزاف في الاستعمالات ديالنا. هاد 3 دايرين 15 درهم. بالنسبه للحلويات ما كانوش عندي هاد الطبعات هادو، حاولت ناخذ هاد الشكل هذا على شكل الورده كما كتشوفوا، على هاد الشكل هذا الا بين لكم. هادو دايرين 6 دراهم. وكذلك خديت هاد الطبع هذا وهذا، هاد الشكل كيجي. هادو دايرين 3 دراهم الواحد. بالنسبه لهاد السباتول وهذه اللي كنديروا بها الحلويات كذلك، انا عندي وحده صغيره ولكن حاولت نشري هذه شويه كبيره، كانت خاصاني على هذا الشكل، دايره 15 درهم بجوجهم. بالنسبه للفران، انا كنبغي نحل بحال هكا الفران كيكون سخون. شريت هذه على هذا الشكل هي كتجي زوينه هكا، حتى الشكل ديالها والمنظر زوين. دايره 15 درهم بجوجهم. بالنسبه لهاد لي صالاديه هادو كما كتشوفوا، شريت جوج في الشيبي وفي الغوز، جوج الوان كيجيو على هاد الزواقه هادي، كيجيو رائعين طف المنظر كذا وكبار، اللي راه كيهزو في هاد اللون. وخديت في هاد اللون كذلك بنفس الزواق. بالنسبه كذلك نبقاو في الاواني ديال الطباصل. خديت هذا بالنسبه للكيكه، بالنسبه للحلوى، لي كاطو، لي صابلي، كيجي رائع فيهم. كيجيو هكا. هذا داير 25 درهم. بالنسبه للثمن ديال هاد لي بول نسيت ما قلت لكم، هادو دايرين 30 درهم. هذا 30 درهم والاخر 30 درهم. وبالنسبه لهادو دايرين 25. الثمن مازال 25. شريت جوج بهذا الشكل هذا. بالنسبه لهذا ديال الكيكه، كان عندي واحد مستطيلي وكان خاصني هذا اللي دائري هكا، شريته بحال هكا هذا الشكل هذا اللي كيتحل. هذا داير 30 درهم، الثمن ديالو 30 درهم. وكاينين هذوك اللي خارج منهم هذا بزاف، هذوك دايرين 60 درهم. انا خديت هذا.
بالنسبه لهذه كنحطوا فيها يعني فاش نكونوا تنطيبوا كنحطوا فيها المعلقات ديالنا بلاصه ما نحطوهم غير هكاك. كتجي زوينه وكذلك مزيانه. داير الثمن ديالها 15 درهم. وبالنسبه لهذه كنستعملها كذلك بالنسبه الا بغيت نغسل الشراجم الدجاج ديالهم، كتنفعني بزاف الدجاج، زوينه بزاف. هذه دايره 10 درهم. بالنسبه للمقالي حاولت ناخذ هذه اللي راه ديجا استعملتها والصراحه بقات زوينه. ها هو الشكل ديالها ديال البغرير هكا. نقرب لكم شوفوها. هذه الثمن ديالها 80 درهم. 80 درهم. وبالنسبه لهذه ديال المقله ديال يعني تقلي تشحري فيها، فيها 28 سنتيم يعني راه كبيره كما كتشوفوا. استعملتها يعني ما كتلصقش، زوينه بزاف. هذا الشيء شي وحدين فيهم راه ديجا استعملتهم، عاد بارطاجيت معكم. كتبقى هذه ب 120 درهم باش خديتها. بالنسبه للطراب الكهربائي انا خديت هذا باقي مسدود. هادو البليتيات ديالهم يجي على هذا الشكل هذا هو هكذا. هذا خديته ب 90 درهم. وبالنسبه حاولت نبدل هادوك ديال التوابل اللي كانوا عندي ما بقاوش عاجبيني، وشريت هادو كيجيو هكا. غنحلهم لكم راه باقيين كيجيو على هذا الشكل هذا هكا. بالنسبه الى بغيت تحلوهم كاينه هكا مويان هكا صغيره سدوها يعني زوينين بزاف. شريت هاد اللون هذا كيجيو بحال هكا بالشكل هذا. كيجيو 8 4 الفوق و 4 لتحت. ممكن تعلقوهم ممكن تحطوهم هكا. وبالنسبه لاخر حاجه اللي ديجا انايا هذا استعملته يعني شريته شحال هذا تقريبا، ولكن قلت نبارطاجيه معكم حيت فيه بزاف الاستعمالات وعجبني بزاف. هذا بول هكا داير كتشديه باليد ديالك، يعني حتى الا كنتي مقاده شي كيكه ولا شي حاجه ساهل عليك باش تكبي منه. وكذلك علاش متعدد الاستعمالات، الى مثلا عجنتي العجينه ديالك ودرتيها ممكن تغطيها الا بغيتي تخليها تخمر، ممكن تغطيها بلا ما ديري لا ميكا لا حتى حاجه. والاستعمال الثالث ديالو ممكن تحلي هادي وكيعطيوك معاه هاد الحكاكات هادو على هاد الشكل هذا. يجيو جوج حكاكه غليظه، 3 حكاكه رقيقه وحكاكه غليظه، وهذا داك يعني اللي كتعطيك الخضر طوليه على هاد الشكل هذا. كتركبيه في هاد الوسط ديال الجبنه وكتحكي يعني ساهل وكينزل لك داكشي لتحت، وكذلك ما يعني ما كيوسخلكش الدنيا وسهل في الاستعمال ومتعدد الاستعمال. هادشي انا باش عجبني. والثمن ديالو كيبقى ب 90 درهم. هذا داير 90 درهم. وبالنسبه للمشتريات هادو هما المشتريات تقريبا اللي شريت وعجبوني بزاف وحاولت نبارطاجيهم معكم. دابا غادي ندوزو لي ماشين ولا دوك الالات اللي ديجا شريتهم شحال هذا وخدمت بهم وعجبوني وبغيت نبارطاجيهم معكم. الا كنتو مثلا بغيتو تشريو هكا لي ماشين وبغيتو تستعملوهم للمطبخ ديالكم، انا غادي نعطيكم لي مارك والاشكال اللي شريت واللي صراحه عجبوني بزاف وخدمتهم كانت مزيانه. دابا غادي نبارطاجيهم معكم. وبالنسبه للماشين اللي كنستعمل يعني في المطبخ ديالي واللي استعملتها مده وعجبتني بزاف وقلت انني نبارطاجيها معكم. وكذلك الا بغيتو وكنتو محتاجين شي حاجه من هاد لي
الماشين اللي غادي نعطيكم وبغيتو تشريو بحالهم، يعني حاولت انني نبارطاجي معكم كل حاجه وتستافدوا منها الا كنتو بغيتو تشريو بحالهم. بالنسبه لهاد لا ماشين ديال يعني عصير الليمون، تعصروا بها الليمون، هي على هاد الشكل كتجي. بالنسبه لا مارك ديال براون اللي كتجي زوينه بزاف وخدمت بها يعني عده مرات وزوينه كتخدم مزيان. هي على هاد الشكل هذا. الا بغيتو تغسلوها مثلا كتحيدوا ليها هاد الراس ديالها كيتحيد ليها هذا كذلك، وبالنسبه لهذا كذلك كيتحيد، يعني كيبقى هكا وكتركبوا حتى بحال هذا الشكل. وبالنسبه على حسب السرعه اللي بغيتو راه فيها هكا، وكتركبوا كذلك هذا الشكل وهذا هكا. بالنسبه الى بغيتو تجي على هذا الشكل. الثمن ديالها كنت خديتها من الكترو بلانيت ب 170 درهم، المهم قل من 200 درهم، دايره 170 درهم. بالنسبه للماشين الاخرى اللي عجبتني وكذلك سهلت عليا الخدمه بزاف وهي هذه اللي كيقولوا ليها الحدقه، اللي كتجي زوينه بزاف و يعني كتسهل عليك وتعطيك حتى الوقت كتنقصوا عليك. هي كتجي على هذا الشكل هذا، فيها هذا الراس، فيها راس اخر فيه غير جوج ديال الماس، وكتجي على هذا الشكل هذا. وبالنسبه هذه كديريها من التحت باش ما تحركش لك لا ماشين، وكديري الراس ديالها وكتخدميها. يعني خدمت بها بزاف المرات، زوينه بزاف. كتقطعي بها البصله، كتشلضي بها البصله بلاصه ما تجلسي تشلضي فيها بيديك، مطيشه كتحكها ليك. الا بغيتي ديري الكفته عندك اللحم، بغيتي ديري الكفته كديرها. كذلك المكسرات الا بغيتي تطحنيهم يعني كطحنهم مزيان. استعملتها كذلك في سليلو، سهلات عليا الوقت بزاف وكطحن بكميه كبيره وزوينه بزاف. الثمن ديالها كنت شريتها ب 183 درهم، كنت خديتها من جوميا. بالنسبه للماشين الاخرى، بالنسبه للطفوار يعني كتفوروا بها الخضره، كتفوروا بها كسكسو كذلك، وكتفوروا بها السفه مثلا. كما كتشوفوا راه فيها جوج ديال لي بلاطو بحال هكا. هادشي ها الاولاني ها الثاني كتجي على هذا الشكل. هنا كيكون الماء، انا غادي نحلها لكم كامله. هي دايره على هذا الشكل هذا، لا مارك طفال، يعني لا مارك زوينه بزاف ومجرباها بزاف المرات، يعني باقا مزيانه. هنا كديروا شحال ديال الدقائق بغيتو، وهنايا تيكون الماء شحال واصل الماكس ديالو هو هذا. هنا كيكون الماء وكيكون هذا هكا. وبالنسبه لهذه كتحطها بحال هكا، كتحطي فوق منها هذا وكتحطي هذا كذلك. بغيتي غير هذه تخدمي بها راه كتخدمي بها، بغيتي تزيدي الثاني يعني ديري هنا الدجاج وفوق منه الخضره تفوريها، يعني كتستغلي كذلك بزاف الحوايج فيها. هاي دابا هنايا كبيره كما كتشوفوا، بحال الكسكاس تقريبا كتجي. وكاين هنايا ريزيرفوار ديال الماء كيجي على هذا الشكل. هنا فين كتكبوا الماء باش حتى الا شريتو بحالها تعرفوا فين كل حاجه ديالاش، وكتسدوها بهذه الطريقه. كما قلت لكم الا ما كنتوش محتاجين هذه الطبقه كديروا غير هذه الطبقه تستعينوا بها. وبالنسبه لاخر ماشين اللي صراحه زوينه بزاف، وبالنسبه للثمن ديال هذه دايره 500 درهم، غتلقاوها في الكترو بلانيت. بالنسبه لا ماشين ديال القهوه اللي زعما زوينه بزاف وكتعطي قهوه زوينه ومعروفه نيسبريسو، يعني ما كاينش اللي ما عرفش لا مارك نيسبريسو. كتجي على هذا الشكل هذا، نقربها لكم. بالنسبه لهنا فين كنحطوا الكاس ديال القهوه، ها كنتحيد بحال
هكا. كنحطو هنا الكاس ديال القهوه. بالنسبه للكابسول هنايا فين كنحطو دوك الكابسول ديالنا، هنا راه كتهز 9 حتى ل 11 الكابسول في هاد البلاصه هادي، وكتجي لها بحال هكا وصافي. من هنا كاين كتخرج القهوه، ومن هنا ملي كنخدمو الا بغينا نخدمو القهوه باش تخدم لينا هذا البوطون هذا. بالنسبه لهادو الا كان عندك كاس صغير كتستعمل هذا البوطون، ولا عندك كاس كبير كتستعمل هذا البوطون هذا. وبالنسبه لهنايا الريزيرفوار ديال الماء، هنا فين كتعمروا الماء، ومن الاحسن يكون الماء ديال الشرب ولا تكونوا مغليينه قبل، ما ديروش الماء ديال العادي ديال الروبين. هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الماكينه ديال القهوه، يعني زوينه بزاف وكتخرج القهوه زوينه ورائعه يعني. حتى الثمن ديالها يستاهل. بالنسبه للثمن ديالها داير 1999 درهم، يعني تقريبا 2000 درهم، وغادي تلقاوها في الكترو بلانيت. كنتمنى لكم يعني يعجبكم هذا الفيديو، كنتمنى انني بارطاجيت معكم لو ماكس و يعني الاواني والمواعين اللي كنخدم بهم واللي عجبوني بزاف، حاولت انني نبارطاجيهم معكم، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم بزاف. ما تنساوش ديروا لي لايك وتخليو لي الكومونتير ديالكم، والى شي حاجه من هاد الاواني عندكم كذلك تعطوني الاراء ديالكم في لي كومونتير. ما تنساوش الاشتراك في القناه وكذلك رفع الجرس باش يوصلكم جديد الفيديوهات ديالي. كنتمنى لكم نهار جميل، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.